معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الأنبياء خيس جراء حتى إذا فتيت ياجوج ومعجوج وهم من كل هدب ينسلون. وانجو ربي سبحانه وتعالى على ما قياما قرقود حتى إذا فتيت يعني سد ياجوج والماجوج دليني قرتي ذرق أنين جارسا ويتقرتي الرابنمي ياجوج في ماجوج يجو حتى إذا فتيت ويتبنمت ياجوج وماجوج ياجوج في ماجوج الرا ويتبنمي دليني سن وهم ياجوج في ماجوج من كل هدب من كل مرتفع وان الفود هدب يجو وان الفود ميشوفا قبان تركان فتن أكن ود اللياس غاراس أكما تركان فتن قبادان أمتا قواه جايبا قب أمتا قرقودا جايبات أمتا أدات جاجو ينسلون أي يسرعون غرتي أوريان غرا فسادا أوريان فسادتي أوريان أمني كن جاجو أمني غرتي ياجوج في ماجوج كن أمتا خطر أمتا أدات تناف وان جودب ربي سبحانه وتعالى حتى إذا فتيت يأجوج وماجوج ويتياجوج في ماجوج الرابنمت يعني سدي قرتي دلين سويت الرابنمه وهم سام من كل هدب من كل مرتفع وان الفود مجوف قبان وتالايتو قبان تركان فجا ينسلون يعني يسرعون إلى الفساد فسادت أوريان فسادت فيغن حديث سيارتي حديث قرتي رواية ابن ماجه وديس في كتاب الفتن خيست وإمام أحمد اللين وديس أنا بسيد الخدري وانجي رضي الله عنه قال سميت نندق يقول الرسول صلى الله عليه وسلم يرقما ربي خجو يفتح ياجوج وماجوج ياجوج في ماجوج الرابن ماجي فيخرجون كما قال الله عز وجل كما ربين جيسان اتبان وهم من كل هدب ينسلون كما ربين جيسان اتي جزي غرتي بهن اتالني فسادت توريان دوبا جزي غرتي اچيبان ها أمتا غرتي كجرت أمتا توريان أمتا فتو داف لف ورد چيخنا قوتو فتو داف ويتخنا دوبا غرتي أمني مسلمة دفني جغولة ساني خيس بيا ساني خيست سيناني من ساني سيناني دتان بيلدا ساني اللي وري قورتاني من خيس تتان ويندمون غرتي إليه ميچو مواشياتهم بيلدا ساني ولك أبتني خبا غرتي خانس بيسا خيسان بو بيا يولا التيات لغنا ملينجت نم تكو خيسان خدي مجور المنما صدا غرتي ورا ياجوج في ماجوج كنا يچو ياجوج في ماجوج ويتا چيبان بشان قد يواركن بارس توكيچي دوغيتو مفتا ويشربون الماء ماء الأرض بشان كناني دوغن حتى إن بعضهم لا يمر بالنهار تكونسا ويتلقى بردبرو فيشربون ما فيه جاج حتى يتركوا يابسا غوغادي سندوبا غرتي بشان غرتي اكنا جنان دوغني دوما فتن هيبو خلي بر لغا استوري انو غوغوغا اچي دوبا غباهن فيغني غمنا فيغني نم تقربن ولم يبقى من الناس أحد مقالا ساني خيس خانس جغولا ساني خيس خام منا غرتي في چوفني تتان بيلدا ساني تيوج بيتيولا التلغنا نم تقنجر إسان تو مقالا تنا خيس في فيك إسان واللي مننا ما خنا بنانين سينانين ساربي الراقبه إسان مقالو مخيس في فيغني وان جاندوبا هؤلاء إلى الأرض جان ورد چيدا خنو فيني سيقولي قد فرغنا جان منهم
وبقي أهل السماء جان وردتشي في النجرة خلاص نمتو كنبنان وردتشي في النجرة ورسمي نوافي جان هذه سيادة كيف قد فرغنا منهم وبقي أهل السماء ورسمي النواف لا المي باورا لا الجزء قلت نمنخن جزء ربي سمو كورلالتي هم نانقبان يرو جزء قلت كمالي سكوت ورردتشي في النجرة ورسمي الدبرات warra gartee man ashaddu minna quwwaa warra aadiif warra samud warra gartee man ashaddu minna quwwaa nurra humna qabu jira gaafa isaan jaan rabbiin maal jee saboon beekanii rabbiin isaan uume akka isaan irra quwwaa qabu rabbiin isaan uume akka isaan irra jabaateen beekanii namni kun if dagata gizee gartee baajeta tiriiliyen baasee meeshaa lolaata ajaa'ibaa qophaa'ee gartee akkamma gartee ameerikaa fi chaayinaa fi raashiyaa kana كما أمريكان تجيرتو خنا أمتى جنرالو تولي قبيتي يو غرتي ديدي فالا خنيتاتن أنغو غلا كيساجين جنرالو تو غرودا غرتي ور دبي جايباتي بيكت نمنو كون غيزي كفر وتو غرتي غيزي غرتي دو ترك جي غيزي هلاخا كاتي غيزي سخراتا كاتي نمني سخراتا جيرو غرتي وانا دايبا غور سخراتا جيرو من سخراتا جايبا دوبا وردتشي فيني ورسمي نوافيجان قال ثم يخذ أحدهم حربته إيبو سا كنو قديبو ياجوج في ماجوج إيبو ساني كنو قدن هرقفن إسان شفتي بكتاكا إيبو هرقفنيتي إيبو ساني كمسائلاتي إيبو فراني سمي تول دربن إسان شفتي سمي تولران ورسمي فتو ديمني بيكت فترجع ومن الأجائب من كيف فترجع إليه مختدبة دما إيبو مالي تقدبتي يقال لك أمتي قرتي تقدبتي شوف ربي سبحانه وتعالى كتي سامو كرولان مالجي دما يقال لك أمتي قبوتي للبلاء والفتن بلا في فتنة لا فكسنا مقول أكسقول ربي سبحانه وتعالى لا خرافكون لكن ربي سبحانه وتعالى الدنيا تنخيسا بيوم تكافهم نخني أما تقرتي أما سديتم أما ترباتم بيتكتي تنقرتي أمريكا تنتم نخني ربين إيكونومينيس جبيسي بخايتو ربنا إنك آتيت فرعون وملأه جبر موسى ربنا ليدلوا عبادك يا ربي قبروتك يكجل سليفمو ربنا تمس على أموالهم قال واشدد على قلوبهم يا ربي إيكونومي فرعون بليس قلبي ساني اللي جبيس فلا يؤمنوا أكنا من نقرتي حتى يروا العذاب أنقى عذاب أركنيجو قال قد أجيبت دعوتكم يا ربين دعائين تيسن قبلمته موسى قال دعائين تيسن قبلمته بيغري امتحاناف فرعون قرتي إيكونومي تجفسي واجوف خنيفي ورانا خنيفي ورّي خندوبة قرتي وردتشي فيني ورسمي أفجاني إيبو خرسمي والقلقسن إيغان قد بيتف بقى فيني جان فيني للبلاء والفتن بلا داف في فتنة داف لا يا جرخي كقول الله ربي سبحانه وتعالى فبينما هم على ذلك إسان ما كسجروا هيا إذ بأس الله عز وجل ربي نرجع دودا رامو لا أمة من أشد منا قوة جور جبارا ورادي فرس مدير جبا قدنا ساني أمة غارة دلّي قبان تركان فتو سنجا كجرابر غارة قبان تركان فتو توكيشيو دفنم ميك أدارا قد رامو غرتي تبوسي ربين مرمى ساني خنافي شوفا قوم قوتي رامو نياتي فيتي إسان شوفا بطلق قوتي أكا جرو رامو نسان دارا قوتي رامون أما سيقاله وان براتيني بتيو ملايكاتو قد بوسي ملايكان فتان جنن إيانسا جبريل انغرتي جبريل دي متي إيجي جيم فتان جنن كل إنسان انتوين واتكان انتوين رامو مخلوق غرتيتك يلا خلاص إسان شفتي بطلق أمن
خنا دوبا غرتي أمني مسلمة والمريات أبو أينو نماتو خايف كنّي جرّي كن جرا مونجرو نور علال مقالات هني خيسا منا خيسا به والإنجان تكو أنا لا جيني فكنّي ونأجيسني سانا أجيسني أنا لا هاي ديم نور علال إف بيتل لبو إسا كنا مغرتي بومبي فرتي دي غرتي ورانا جدو سيني في الدوسي إساني سفت سيني كذي سينو خنو جرّي بطلقتي خنو كجرو دومن رامونا كنا قبار راغرتي ونيت فنادى للببو فينادي يا معشر المسلمين جلال يا جماعة أمة مسلمة ألا أبشركم إسناغم مجيسو إن الله عز وجل قد كفاكم إسن الراقي قد كفاكم عدوكم عدوي خيسن إسن الراقي قال فتئتي خابا با نمو بكبه وناجرتني با فيخرجون من مدائنهم يجو مدينة ساني خيسة مقالة ساني خيسة حسونهم جغل ساني خيسة بان وهكذا كستي قرتي ربي سبحانه وتعالى حتى إذا فتيت ياجوج وماجوج في الراب نمنان على ما قياما قرقود الراي من كل هدب وان الفورة مشفرة ينسلون أي يسرعون إلى الفساد يجو واقترب الوعد الحق جاء ربي سبحانه وتعالى واقترب لياتجرا وعد الحق واقترب القيامة واقتربت القيامة يجو واقترب وعد الحق واقترب يا ربي سبحانه وتعالى وعد الحق بالمني دغاسا دياته يعني اقتربت القيامة قيامة بخروجهم قال بخروجهم وذارت أهوالهم يجو بخروج ياجوج وماجوج كس قيامان ديات بينسي ساني قيامة على ما قيامة قرقود دور راي وعد الحق يعني قيامة بالمني دقاسا قويا قيامة سنديات قويا قيامان سنتاتي فإذا هي شاخصة فلق جت نمني كون كزي بارك جي كسما فابر نغره نمني كزي ريفته جي كسما تيجي فلق كوم يتتف نمني كون مالف كزي غرتي سخرات كزي روين كيسا غوت اكس تيجي مالف كزت روي سنجل ديمتي ريفته غويا قيامه در قيامه رتي واقترب الوعد الحق بالمني دغاسن غرتي قياماسا يعني اقتربت القيامة بخروجهم بخروج ياجوج وماجوج يجو فإذا هي ويتمسن شاخصة نبنمت أبصار الذين كفروا يجور ربي كفره يعني كسوة تفني يجو يجدنا فلقوراني كسوة رفتن مال جان يا ويلنا ويا خلاق خينيا ويا بديتينيا قد كنا في غفلة من هذا ويقوياك يا ماخنا قوياخنا قباو دبون كينيا قوياخنا قرتي استعداد قرو دبون كينيا سبحان الله كذلك يا ما أركني قرتي دريك يا ما ويوا خسار جان دوبا قرتي يا ما دنيا نتي منزل سلا قباو نمال كمنا مي سلا سلا نمال كمنا سلا ربي تيمن نمال كمنا سلا مال فايدة قبتي فإذا هي شاخصة أبصارهم الجساني فلقيت أبصار الذين كفروا الجور ربي كفره يا ويلنا أجندو بقرته ويا شيناتين ويا هلاخ خينيا قد كنا أصوتان قد كنا نتنتان في غفلة دقو خيسة الره في دار الدنيا قد كنا نتان في غفلة دقو خيسة الره ربي كفره إنسلانو إبادان قمنو مالكو ماريودا دلقان تينيا يا ويلنا ويا بدي تينيا ويا هلاخ خينيا قد كنا نتان في غفلة شينا أجايبا من هذا القيامة قيامات نرى بل كنا ظالمين نما إفميدة وي نما كمال إفقودة وي نما إفميدة وي هلاخ خينيا وي دبين دوغادا نمنو خنجيزي قرتي أبو تاي غربات هاي نهيد أمتا
تاي هدا دامباتو جانيني بر ددبني بر تاي ني دم تدبين تو سيدي تاي دبين تو سي الاختي وين ني دبون انيو ودما جو تفني غاتينات خايني دن هيه ويلا دران نتي مني بر وي دران نتي من ابو من غدو برباداتي ولي تنديبو نباسا دران نتي من غرتيني دم تلي جاني يلا وياو ايغا هدا من هدا كيسا وي وات بوا غب ديره هدمته درما غرتي ما ادبن غون درما مالف غرتي ناموسن كبان اذا وري كافراغن واقترب وعد الحق واقترب الوعد الحق وعد الحق سيغله واقترب الوعد الحق بالمني دوغاسن غرتي بخروج ياجوج ونو ديات فاذا هي شاخصه يجي فلقيت ابصار فاذا هي ويتمثل شاخصه نبنمتي ابصار اجي الذين كفروا والرب كفر فلقيت نبنمتي يجو يا بوليسو نبنمتي يا ويلنا جاندوبي ويا شيناتينيا قد كنا نتان في غفلة دقو من هذا قيامات نرى ويمسلا قوي مال قونمه او سلا يابو درس مخيه في دد مالين قب او سلا غرتي غافان مزرو غافان بيسنجرو سلا واجب قوي مالين قب نو جابر بيه تكرا بيه تغودان او غافان تجيرو سلا كريكم غافان تجيرو سلا لانغويجي برده غرتي ديغري ماري فرودكم ديلانو سيرف ديبيتي ويا سني ديبيا اسيتس ديبيتي كارني كراتا بيالاتي دفته وين دولاله توسي تغودو تنديسي غودو قيامات انا تغرتي دنيا تسديبور انجيره تنديسي تيو دفتور راشينويتا يقبليسو الدنيا من هذا بل كنا ظالمين نما غرتي فميده جاندوبا بل كنا ظالمين نما فميده حركه خنن جچو ولا يظلم ربك احد ربين كرم تكو انزلم وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون ربي نسان انزلم يسان ما لبو ساني ميده ربي نسان ميدو ابدا ولا يظلم ربك احد ربي كرم تكو ميدو ابدا اذن شركي غرتي الرحمتو غرتي بل كنا ظالمين اي مشركين نما شركي دلغي نما بدي دلغي نما امتو دلغي يچو بردبين انكم سن ايها المشركون انكم سن وما تعبدون من دون الله اسني في ون ربي اسغبرتن هي حسب جهنم قران جهنم انتم لها واردون اي تدخلون انتم اسني في سنمني خيسنيس لها للنار واردون نسنت يبدا سيرو تيسن الله اكبر الله اكبر اذن انكم سن ايها المشركون وما تعبدون من دون الله من الأصنام اسني في سنم نغرتي اسن غبرتنيس اسني في سنم ني اسن غبرتن انكم اسني في وما تعبدون وني سنغبرتن سنمني فوتوني سنغرتي جل فيدن خوانو غدا يتني غرتي جل دتيسن من دون الله ربي أستي حسب جهنم قران جهنم حسب جهنم قران جهنم بدون شك تكمل وني سنغرتي سني في وري غرتي سنمني غيسني في سن الله قران جهنم انتم سني في انتم سن لها سني في سنمني غيسنيس لها للنار يبدا خناف واردون غرتي يبدا خنا سنتن سبحان الله وانجو ربي سبحانه وتعالى إساني في سنمني إساني في الأجهان ساني مخني ساني مالي ساني وني إسان قرتي سجودني فتون إسان لجو ولين سينا سبحان الله يا بولي سولالا دبين شركيتون خطر عظيم وانا كدبين شركي بدون جرتو
وانا كدبي شركي همتون جرتو أبو أنا قف جبرا إيسا أنا ملي خاقة ولا تنجرو سميتنا ناومي دتشينا وميودو ربي سبحانه وتعالى جو لكي جاء غرتيجدو ظالمني سنر رانجرو بكدو ظالمني سنر رانجرو أنتم لها واردون نسين تن جهنم إيه لو كان هؤلاء آلية لو كان هؤلاء آلية ما وردوها وان جاندوبا وري تفسيرا لو كان هؤلاء المعبودات لو كان أصوتي هؤلاء المعبودات والناس يقبر تنكون آلية تؤبد بحق سيقال ربوت ربي حق أن قبر موصوته سيقال ما دخلوا النار يجو إبدا سينا سلا سلام نخل ربي حق أن قبر موصوته إبدا سينا مير ونما ربي نغرتي حق أن قبر أجي إسا لا إله لا معبود بحق إلا الله إسا مليه انجرو ربنا كان قبر إذن ربوني سنمني كان قبر منجرا انجرو لكن أجنا غرتي سنما كان اللي قبر حقا قبا انجن ربي سبحانه وتعالى انجن أبدا لو كان هؤلاء آلية لا لو كان هذه المعبودات آلية تؤبد بحق جان ما وردوها قال ما وردوها سلا يبدن سينا ربوتا حق ان غبر موسوته دوب ربنا كان غبروا اني توكيچوف قسمي فيدتشي اومه خنو خنا دبا مرانو ارغمزي سي سقف ايچو اكسيد بيخا وكل فيها خالدون وكل ني فين سنمني خيسني بيسي وري سنما غبرتنيس فيها في نار جهنم خالدون خيسة ترتن وني خيسة اسم باس انجرو نمني خيسة اسم باس انجرو جي ربي سبحانه وتعالى لأنه كافر كفرين نمني كفرين ردو جهنم كيسة انبو تناف ربي سبحانه وتعالى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ونجوف تناف سبحان الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أبون دوينا يسني مسلمة مليروين سخيسة بين غرباء يا شمران كينيا كذا يا درجة خينيا إسني مسلمة ملء روين إسن كيسا بين أبو وسما دلقتو ودلقا ملء إنتاين أدرا ونين سيداب كسولين جاي نقرت دلقا ملء إنتاين دلقا أنك بجسي قوتي دلقا ملء إنتات دبيني دوغا دلقا أنك بجسي قوتي دلقا ملء إنتات أبو أدرا صلاة ديزين صلاة خبجاسي قودا صلاة سي خبجا سيقال خبجاسي قودا صلاة أدب سي قودا سلاني بديرا سفا جيسا صلاة أدرا كجي ولدامو انجرو يجو كجي ولدامو انجرو يتكتا يجو أولا دور صلاة في قرآن خنا قبدا وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا قرآن خنا ديفني صاحب قرأتشو ديفني موبايل صاحب قرأن يرو تيني موبايل رفيتو جر تايمي تيني ونفيتو جرو موبايل ديگله دكانا ساتاو قرآن مخينا يو وفو غرتي قرآن دقيفچا ديم مخينا خيسا غرتي ونمني برا وفني مخينا خيسا تاي قرآن كرا إيرا كسي جرا تقل قليل غا وقليل من عبادي الشكور والله سنجي يا أبو ليسو قرآن غرتي أجائبا خنا خكنا جزء سجسين كجوسا جسين أني تنالاسي تركو ديك أبنويتا ميزاتك تيك توك أنا كنا قولي دقيق ومصد مي قرآن كري غراغرو ما ناهي مدوبا غراغرو ما جرتوهم قام خيخنا غرتي والله لك غرتي تيك توك في ماري بخنا خنا دول على توك قام نخص دبه متانكو زوسي جي قام نخص تشجبا شي غود غابا بروف غود قرآن كيسي قراتو مي مرقانا اتك عبد الله لمات يونما قد انت لوتات ماس وزي تو قراي مي لفظ ما قراتيو فيا جايبا ركت فيا جايبا اذن لو كان هؤلاء آلية لو كان يعني لو كانت
هذه المعبودات والنقبرمتتن آلية تعبد بحق سنم قرتي ربوتا حق أن قبرمو صوتاني ما دخلوا النار يجو ما وردوها يعني ما دخلوا النار بدن سينا سلا وكل سنمني غيسني في إسن الله ورسنا ما قبروا فيها في نار جهنم خالدون خيسة ترتن أين خيسة اسم باس لهم سانيفته فيها في نار جهنم زفير في الشهيق جيد ربي سبحانه وتعالى زفير يجون ودل ياري إيه دراني يا نغري ها إيه دي ما جيرتي سغلي دا نغرتي كون كسا خنا تك ايسا دي ودلاري نمني ودلاري كبنجي روس گيس ودلاري بيتني ودلاري كب دنيسا فشان تنغوري مو رمغالاتي سنجفت إذن دوبا ودل ياري كندورا إيه كوكا خنا كجايبا الفور ترى دريو كجولو الكاس يه ودما جاوت كيسا ديم زفيرونين وقد دورا غرتي هرين قال لك تسن سني فكيست علماء شهيقي غرتي آية براد دفه تكيسا إسا ديمو يجو لهم سانيفت هؤلاء الكفار فيها في نار جهنم زفير إيسا كهرقا سنغرته وهم إسام فيها في نار جهنم لا يسمعون واتكن دقين إساني سندقين يا بوليسو إندقين واتك إندقين يجو إن الذين إسانوا سبقت لهم من الحسنى أولئك أنها مبعدون وانجان هاي أوتول تخاجان مالتو توليناني هاي إيغن في سنمني خينياس والمانو قبني خلوغا أزيريس قبرمي عيسانيس قبرمي جبريل اللين قبرمي والماني بدسين نقاو بقى دبين تولته هكذا ورا جاي بار نغرت امته توكو نغرت او غرتي موسيقى ديسا اني بو موسيقى جهنم تيلي مايكل جاكسون فاتو يخاو غرتي ورا كويتني ويستني في ورا غرتي غله خنا غرتي جاتي نوتا بتا اچو مسنتورن وياو رجو سنجراي ورا كشنا غور توكو نغرت او سنغرتي كنا او ولي ثنا ديسا وني كنا كنا غيتين هاي بقى خاد بنتاته بقى بنتاته ونتشتي غرتي جهنم وسنيتو هان ولسني ولسوني جنوا ولسو أعوذ بالله وانا كران لين جين يقول وانا كران جين وانا كران جو نمني بليسو أقول على الكفار غرتي وان جان إيجا غرتي غا إسيني في سنمني خيساني في الدسين تاني خيسان باتن إيجا يتغا يا محمد جاني رسول الله صلوات ربي السلام عليه أكستانان غا عيسى نيس غبرمي وزير اللين يهودان غبرتي عيسى نصاران غبرتي جبريل اللين غبرمي جنا خلاص قابك ولمان سيدنا ما برتو كتاني ويتخنى ربين إن الذين سبقت لهم من الحسنى جين سيجلا دبيرا كسيمتي يقول بوليسو إن الذين يسانون لما قال المشركون إن عيسى والملائكة الذين عبدوا سيدخلون النار إسانيس قايب الدنيسين الجناني قال وانجي ربين إن الذين يسانون سبقت لهم من الحسنى سبق في علم الله أزلت علم ربيت إرادة الكون تدبرتف أنهم من أهل السعادة يساور رجنتات دبرتف سيقال سبقت لهم من الحسنى يعني الجنة يجو الحسنى جنة أولئك إيسان عنها أي عن النار مبعدون فكيف مولبو إساني بالدرة إساني بالدخيسة مارقوران إلا شخمسة بالداتون دقيني أينيو نبي الله عيسى وجبريل ورسنجرتي قبرتن أبدا أولئك أنها إن الذين إسانوا سبقت دبرت إرادة الكون تقرتي في علم الله دبريف لهم إسانف من الحسنى يعني الجنة جنة دبريف أولئك إسان عنها أي عن النار مبعدون فكيف مودا كسب بيخا إسان فكيف مودا قرتي لا يسمعون حسيسها قولوا لان شخمسا بداتون دقيان لا يسمعون إن دقيان حسيسها يعني صوت جهنم يجو لا يسمعون حسيسها يجو يعني صوت سقلي قرتيك أوكا جهنمون دقيان ورأي بالدغيسة وجوز دقيان
وهم إسان في مشتهت أنفسهم واللبون ساني فيتوني جنة خيسا بشننا سيقول وهم إسان فيها وهم إسان في مشتهت وهم إسان في مشتهت وان فيتو أنفسهم لبون إساني وان فيتون بشننا خالدون خيسة ترمبو جنة خيس سورة جنتات أكمي تقرتي فكينيا كسيقوتا أكمي وانا كنا يادن أيها المشركون أكمي يادني وان كنيسن إيقا أكمي تات أكمي تات دبينا كنا إذن دوب ربي سبحانه وتعالى وانجي لا يحزنهم الفزع الأكبر لا يحزنهم لا يخيفهم يجو إساني ياج إساني صداجس فزع الأكبر قرين قرتي أفوفم تقرتي تنمني تقرتي أمسن إساني ياج شفتو يقول لا يحزنهم الفزع الأكبر يجو رفنون قدون سن تجي قرين أفوفم تنمني قرتي كسب بارجي رفتو سن إساني ياج شفتو إساني ياج شفتو وتتلقاهم الملائكة ملائكان قرتي أفهم باتيتي إسان كان يجو دي هدا يتين وتتلقاهم الملائكة ملائكان قرتي إسان أفهم دفتي إسان أفهم باتيتي وأن جودوا ربي سبحانه وتعالى وتتلقاهم الملائكة ملائكان أي تقبلهم بالبشارة قم تشوران قرتي إسان أفهم باتي ملائكان هذا يومكم جتين هذا خن يومكم الذي كنتم توعدون خنو ويا اسم بالما قال لا يعني لا نغر غيزه غرتي خنو لا خنيس ونين كيتيس خيتيس خنيس كيتي غيزه غرتي نما تو غرتي غيزه بيتي قبلني منا غرتي جارني في مخيناس بتني في مال غدني خنو لا خن لكيت خرل لي سيني لا خنو خرل لي خن لكيت قالت بشلني خنو اكز يعني ملائكه عندو ملائكه وانجتون وتتلقاهم الملائكة يعني تستقبلهم بالبشارة إسانا فانباتي قم تشيسون ججو هذا يومكم كنوا خنقوا يا خيسن الذي كنتم توعدون أي توعدون قياني سنقرتي بالما سينسفمتن كانوا خنوا أكما ربي سبحانه وتعالى جاء إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة إلى الميوانج ربي سبحانه وتعالى سورة فصلت إن الذين يسانوا قالوا ورجع دنيا رت ربنا الله ربي كين الله توكيج سيقول ربي كين توكيج إساقف إذن ثم استقاموا يقسيو استقاموا على طريقة الدين استقاموا على التوحيد استقاموا على العقيدة الصحيحة عقيدة صحيحة قد دابتني توحيد الرق قد دابتني صلاة سران ساني رجباتني خوية تكون ديف استقامة يجونا كسيبا لقا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل نبوتي عليهم سانرت الملائكة ملائكان قائلا ججا ألا تخافوا بصداتنا ولا تهزنوا إيادونا وأبشروا قمدا بالجنة جنة قمدا خنو التي كنتم توعدون جنة قرتيبا لما سيسفمتن تنقى لا وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يتيم ويا خيسني خن ويا خنا نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة دنيا تسنو تقرتي أولياء جالالتي سن تره آخرة تسكنوا نتجالالتي سني ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم واللبون تيسن فيت خنو ولكم فيها ما تدعون وانس يامتن ترك خنام فرنان قج بمسن نفتي سلام ورا نور ليني دب نفتيسين نياتا كنا يانانا تدفه نزولا من غفور الرحيم وهكذا أكنت تقرتي بشنان خنا فيت موديرو
shajaratu zaquum santu si wayya yaa'ii muka yaa'ii gartee beeraa gala sanfeeta kamturra si wayya abba adhalika khayrun am shajaratu zaquum idan duuba gartee alladii kuntum tuucaduuna kaysin baallama seensifamtan kana malaayikaan akkana si afaan bahuun obboleeysoo malaayikaan kabajaa qabdu si afaan bahuun maali gaafa ati kabajaa gartee fi goote duniyaa irratti rabbii tokkicha gabbartee jechuudha kabajaa fi goote duniyattis akhirattis kabajaa fi godhuu feetaa tooyita kabadhu tooyinni kabajaa si godhe duniyattis akhirattis duniyaa fi akhirat kabajaa feetaa fatamassak bihablillah hada rabbii qabadhu tooyita rabbii qabadhu islaamummaa abadan sakandii xiqqoof oksijiina gartee oksijiina islaamummaan tun oksijii yoo dhabdee kutte ati hafuurri dhabamnaan idan islaamummaan akkasi ruuhuka wadamuka sigalee walahmuka kulliin gartee islaamummaan abba islaamummaa idan islaamummaa tana qabadhu kabajaa feetaa kabajaa yoo feete duniyattis akhirattis qabadhu fatamassaka hada diin kana qabadhu duniyattis akhiratti qaachuu feete diinuma kana dhiistaa jechuudha diin kana dhiifnaan xiqqaatte ati duniyaa irratti duniyaa maallaqa qabdaa maal qabdaa maallaqa namni maallaqa kabaja malee isin kabaju maalummaa maallaqa keetiif si jaalata namni maallaqa keetiif qabaatummaa gartee maallaqa waan qabduuf namni si gartee maallaqa kee jaalate malee siimi ka jaalate hin gowwoomin gala hin gowwoomin jechuudha tanaafuu haadhaa fi abbaan keetu yoo ati kana qabaatte qofa si jaalatan gala mucaa xiqqaa mucaan irra xiqqaa kana gartee ummaan xiyyaa saheetti mucaan irra xiqqaa kana waan inni jedhu dhageenii jaa inni taa'eetu afaan kaayyataa waa takka dalagaan dalagatu guddummaan kun ayyoon isaa waan barcaa kanitiif guddaa kana salaatan salaatu sigalee sabbata ayyoo irraa guduunfaaf gartee irraa guduunfatee gartee waan barcaa kiyyaa jee fudhata yoo isiin hin kennine ni lolaani yoo isiin hin kennine ni dhawaa ayyoo isaa jechuudha hadaa mujrim mee kun jiruu akkam jiraata mucaan xiqqaan immoo ni dalagaa haadha ni gargaaraa waa cufa godha waan akkanaa jaa obboleessi kee akkana jee ta'inni jee bakka abadan ta'i mucaan xiqqaan gartee sirra xiqqaa ka dalagatu jee san malee numan taane gaa mucaan kun sirra xiqqaa ni dalagataa ibaadaa godhaa haadha abbaa bira kabajaa isaa qaba ati mujrima danqaruma keessa deemtaati yaa mufsid sirraa yoodoo gartee kara biraan deemne dafii sirraawii dafii ol qixxaadhu wa illaa yookaan isaaba kee harkatta tanaaf namni wanni gartee kabajaa nama gartee namni maallaqa kabaja maallaqaaf ni suyyuuda namni maallaqa yoo qabaatte qofa si kabaja yoo ati maallaqa qabaatinii gartee ilmii qabaattee maal qabaatte amma gartee yeroo ammaan tanaa nama ulamaa'ii tokkoo fi nama tujjaaraa tokko kamturra kabajaa qaba yoo jette nama tujjaaraarra kabajaa qaba miizaana ummataa biratti miizaana makhluuqaa biratti akkasi miizaana khaaliqaa miizaana shari'aatti immoo nama gartee diin wanni gartee namni diin yannahu maaliif annaani duniyaan tun nama hedduudha afaan cufte jechuudha fitnatu duniyaa fitnaan duniyaa nama hedduudha qollofte nama qollofti bara ziippaasi gooti tanaafuu duuba gartee ربي سبحانه وتعالى نعلافسه يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب يا ربي سبحانه وتعالى قويا سميتنا مر أكا ورقا مرانيت نمنه ورقا كلام مريبر كلام مري وخاقي شغات ورقاتنا كلام مرته وخاقي جبستي قرتي شغات يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده إن شاء الله تنا برو قرانا تنابو يرخينيا جبادا كلام ربي خناسة تفسير أسير الجيفر برد قرآن قد تنتلوف سفيدة سيقول قرآن قرتي لفظ مقوفة جزي قراتو ربي مال جئي رامبيتو ديما هرّي قرتي هرّي ديما في أتك كنتان هرّي ديما في أتك قرتي ديما خنا قرتي لندمتين أركين ونسين في أتك ديمتم بيتو وان في أتك ديمتم بيتو ديما مومالي نمي عواموني أدوان بيتو فرب في أتك ديمتي أكسن تيناجي ربين قال هرّي ديما في أتدم تتوقرتي وان كيسي جرون بين
quraana kun jechuun kanzii khaznaa gartee ajaa'ibaa ka rabbiin nuu kennirraa quraanni kun waan ajaa'ibaa jechuun waan gaarii tanaafuu kana gartee gaxxintiltee gizee qaraatu gaxxintiluuf gallalaaluudhaaf maanaa beekuu qabda tafsiira beekuu qabda asin rabbiin akkana jedhe wayii waan ajaa'ibaa tun akkana jettee gartee akka gaxxintiltuuf si fayyadaa akkasii jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum inshallah boru walitti deebinee rabbi jee salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh